واش patron. Allez. الزماكريوس، محل هذا، المحل هذا شحال هادي ما جابنا الجديد هذا. فين اخونا؟ وعلى السلامة اخويا. برت عليك ياك. واه بزاف كاع. اخويا ها تشوفوني درت هاد ال sac هذا. صافي، عرف القضية. اللهم يسر. اجي. بحال اخا نشوفوا وحدين غيشوفوا. الجديد. اجي اجي، طلع عندي اخويا، طلع عندي هانا. الميكا. دم على خده. سير اخ. ها نخليكم معايا في هاد كامله. السلام والله عليكم. اخوتي لا، على هاد الغبرة كاملة على قبلكم. جبنا لكم اللوز والقرقاع، اللوز والقرقاع، ال matricule اخوتي. خباويه. اللهم بارك. هذه هي سلعه الغربه. وانا جايكم الجديد، ما تبخلوش علينا، احنا معكم. اللهم يسر. كيف ما كتلاحظوا معنا اخوت، الناس اللي كيسولونا على ال bonne occasion، G 30 Max 9 boîtes، المهم 9 boîtes، وهذه راه كيف قلت لكم راه غادي نعطيكم fiche technique ديالها. المهم هي اللي فيها راه فيها 480 واط. هاد السكوتر هذا G 30، علاقة الله اكبر. عندنا ال S 1. شنو هو هادشي السي رضا؟ السلعة الحمد لله يلا وصلات. كما كتشوفوا اي حاجة كتوصلها كنشاركوها معكم. اش هادشي عاوتاني الجديد ديال G 30، اللهم بارك. كي خاصها شي حاجة يدوز عندنا، غير كنوريكم الموديلات دابا حاليا اللي دخلوا، وان شاء الله هي سلعه عاوتاني ديما عاوتاني جايه، واي حاجة كتدخل راه المهم كنشاركوها هذه معكم. الخوت راه فيها غا واحد الحرده. ماشي مشكل. هذه راه مع ال transport على ما اعتقد، والله اعلم. المهم اي حاجة راه كنقولوا لكم شنو هذه، راه pièce اللهم بارك، راه باقا نقية كيف ما كتشوفوا. شعل فيها الضو، شعل فيها كلشي. هادشي اللي كاين الخوت. المهم اي حاجة كتجي جديدة، وراه كل وحده غادي نحط لكم la vidéo ديالها كل نهار ان شاء الله، راه غادي نخدم فيديو. ومهم غتكون شي حاجة جديدة انا معكم الخوت. هادشي اللي كاين. وهذه راه كنحاولوا كنصلحوها باش تعرفوا شنو كاين. راه صباغه خفيفة يعني باش تعرفوا شنو كاين الخوت. يعني راه اي حاجة غادي نشاركوها معكم. ال bonne occasion هكذا داير، حنا ما كنا عالمين عليها جيه نقية، mais ملي جاتنا التصويره ديالها من الالمان لهنا كانت نقية. هادي شكيت فيها 100% مع ال transport. وكاين هاد ال S 1 شاومي، ها هي راه اللهم بارك حتى هي نقية. واللي بغى شي حاجة يجي عندنا المحل، المحل راه c'est bien sûr راه معروف وباين. غتجيو للجامع ديال حي الفرح حدا قرب مسجد الربعين، غتجيو لتما، غادي تجيو تدخلوا مع الزنقة une fois غادي تجيو غتدخلوا غتلقاو المحل، ها هو النمرة التليفون، اللي احتاج شي حاجة مرحبا والف مرحبا. وتحياتي لكم الخوت. وغادي ندير لكم فيديو الناس ديال ال électrique، د vélo دي électrique وال manuel، كاينه ال KTM. يلا اللهم يسر الجميع وتحياتي لكم الخوت.